السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. بعد ما عودناكم اثاث ثقة دائما في خدمتكم. على كل حال اليوم ان شاء الله لا كتب لنا ربي راح نعيطوا للمراة تاع ادرار باش نلحقوا لها امانتنا. هي قالت لنا مول العيد ان شاء الله، وحنا كتب ربي عيدنا، وهذه من فضل ربي. على كل حال راح نتصلوا بها دوك، ودوك راكم نتوما معنا على المباشر وان شاء الله تسمعوها. الاخت تاع ادرار حنا دوك راح نتصلوا بها. ان شاء الله تكون تسمع فينا برك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مدام صحة عيدك. الله يسلمك خويا، كي راكم؟ لاباس الله يهنيك، عيدك بالصحة وهنا على كل حال. عيد كل عام وانتم بخير ان شاء الله. الله يسلمك مدام احنا رانا عند كلمتنا على كل حال، وقلت لنا مول العيد ان شاء الله. على بالي كاع ما يدخلني الشك، راني عارفة. بارك الله فيك، بارك الله فيك مدام. راني عارفة ورحنا نتبعوا فيكم وبارك الله فيكم، وان شاء الله نهار اللي نكمل راني نعيط لكم. ان شاء الله مدام قولي لنا برك وانت ان شاء الله تكوني انت في الوقت المحدد باش نعرفوا روحنا واش نديروا مدام. يا بصح انا عندي les travaux في الدار، تعرف راني ندير في واحد الدالة والدار داخل في نص الدار، زعما الخدمة راهي في نص الدار. الله يقدر. À peu près madame à peu près. وقتاش à peu près هكذا باش نكونوا عندنا معلومة حنا باش نبريباريوك ان شاء الله. تكون واحد un mois هكذا ولا بشهر ان شاء الله. واخويا بارك الله فيك. دقيقة بركة مدام، donc راكي متابعين تاعنا انتيا وحنايا وعدناك، وحنا نكونوا ان شاء الله عند حسن الظن تاعك. الله يسلمك يا خويا يسلمك، راني عارفه اهل الثقة، صاي راني معاكم يوميا. بارك الله. ما حنا نتابعوا فيك يا الاخت. يسلمك خويا بارك الله فيك، يسلمك. شكون معايا؟ حليم. عبد الحليم معاك. عبد الحليم. الله يسلمك، الله يسلمك. انا وعدتك وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعك. والله شوف يا خويا، والله العلي العظيم حنا تبعتكم، تمنيتو كان راكم هنا حاضرين عندنا في اضرار، ما كنتش نستنى هذه الهدية زعما غير سيفتوها عليا، والله العلي العظيم. لا مدام تسوي كل خير ان شاء الله. donc راكي من المتابعين تاعنا انتيا، احنا درنا فيديو تاعك وقلنا لك ان شاء الله باذن الله نجول عندك، وحنا رانا عند حسن الظن تاعك. يا خويا بارك الله فيكم يا ودي، خيرت فيكم يا ودي، كثر خيركم. يا الاخت انا داير فيديو على كل حال باش تكون عندك معلومة. معليش خويا، معليش. رانا نهضروا انا وياك على المباشر، وانا داير تلفون باش تكون عندك معلومة. ومعليش خاطر سقساوني في commentaire قالوا لي واش جاو، قلت لهم لا يا ودي ها كي صرا لي ها كي صرا لي ها كي صرا لي. غادي شفتوا معولين يديروا فيديو وتشوفوا كاع على عينيكم باذن الله ان شاء الله. مدام راني دوك راني داير live direct باش est-ce que ننجم نقيسو في ال page تاعنا. معليش خويا، بارك الله فيك يا اخت. كثر خيركم يا خويا، كثر خير ربي، هذا من فضل ربي على كل حال. يسلمكم يا خويا. يا الاخت بارك الله فيك. الاخت دوك حنا نبروغراميوك على un mois ان شاء الله. ان شاء الله وحنا رانا في الخدمة، دوك نحسبوا لك من نهار تاع اليوم لا كتب لنا الله حتى للشهر باش نزيدوا نعلموك قبل الشهر ببعض 6 ايام ولا باش نجوا لك ان شاء الله الاخت. ان شاء الله اخويا، ان شاء الله بارك الله فيكم يا ودي، الله يكثر خيركم. واش نقول لك مدام، كل خير على كل حال تيا مدام، احنا المتابعين تاعنا حنا بروميناك ان شاء الله، وحنا نكونوا عند حسن الظن تاعك. بارك الله. لا الاخت خاطر عندنا ناس واحد اخرين ان شاء الله لا قدرنا ربي باش نزيدوا لهم الهدية توا. انت اول مشاهده تاعنا نبداو بك انت الاولى ان شاء الله. ان شاء الله خويا، الله فيكم يا خويا. الاخت واش تقولي لنا المشاهدين تاعنا وكيما انت المشاهدة تاعنا واش تقولي كلمتك؟ اخويا انا هاد الناس واش نقول لك، هاد الناس مانيش عارفه واش كيفاش نوصفهم انايا، زعما ناس ماشي غير اهل الثقة، كاين شي حاجة اكثر من هكذا، الا كاين شي حاجة اكثر من هكذا الله يخليك الانسان يدير في صوالحه ويدير كيما هكذاك راهي حاجة نتمنى كاع الجزائريين يكونوا كيما هكاك. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله كاع ولاد بلادنا. كيما هكا كرامه، يساعدوا الفقراء، يساعدوا المساكين، حاجة روعه روعه. واش نقول لك خويا، والله لا يعجز اللسان على هذا الشيء، والله العلي العظيم. وهذا يا الاخت، هذا كلش بفضل ربي على كل حال. الله يسلمكم خويا وربي يعاونكم ويرحم والديك. معاكم ان شاء الله. إن شاء الله. والخير وسلموا كاع الجماعة واحد واحد كاع. و même اثاث ثقة مسلم عليك من كبير لصغير، وان شاء الله باذن ولا قدرنا ربي باذن الله ان شاء الله كاع نجيبهم لك ونجوا لعندك ان شاء الله. مرحبا وسهلا. الله يعطيك الخير. مرحبا وسهلا يا خويا. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير مدام. المهم ان شاء الله نبروغراميوك على الشهر ان شاء الله نكونوا عندك، وامانتك ان شاء الله نكون عندك ان شاء الله، نموطيوها لك وتشوفيها بعينك وزيدوا نديروا فيديو عندك، وان شاء الله تفرحي بها. هذا واش نتمناو لك. اللهم امين. مدام واش نقول لك، عيدك بالصحة وهنا، كل عام وانت بخير، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنك ونكونوا عندك ان شاء الله. يسلمكم خويا، يسلمكم. بارك الله فيك. واثاث ثقة toujours في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. تبارك الله يا ودي. الله يسلمك. المهم تليفون بيناتنا ان شاء الله مدام. صح اخويا. بارك الله فيك والسلام عليكم. شكرا. لا شكرا على واجب، لا شكرا على واجب. سلام اخويا. صح اخويا. امين الله. خوتي خواتاتي toujours اثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. حنا رانا في الخدمة، ديرونا les j'aime، جورونا في الصفحة، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. سلام.